بيحطوش مكانها، يطلع السجق ما بيحطوش في الثلاجة، يطلع الزيت ما بيحطوش في مكانه. يعني ليك القرف السكر الجاي، ليك مثلاً. القرف الجاي. ما فينا بس عم بالاكل. ما حدا عم يتعلم انه السكر البلاستيك مثلاً يا والورق هونيك، مروان. ما حدا عم يفهم، عم يستوعب انه البلاستيك والورق هونيك مش هون. السكر مثلا بيطلع بيترمي، ملح بيتفتح ويتساب مفتوح، وده غلط، اكبر غلط ان الملح كده. ما يهمني يا حياتي. حبيبي. تعبت وقرفت. بص المنظر عامل ازاي. مش مضطرين انتوا في مثلا شغلات وتنظفوا، بس في شغله انا مش عم بفهم، مين عم يترك الصحون المجلجقه على المجلى تبعهم؟ وحياه امي وبيي بيقلوا عين يتركوا العقل. يعني هو مين بيترك الاكل بتاعه هناك ويزويه؟ شفتيهم؟ طب انه معقول يعني؟ ما حدا بيفهم، ما حدا عم يفهم شيء من شيء. ما حدش بيفهم ان كل واحد يغسل كوبايته اصلا، هيفهم ان يرمي الاكل فين ويرمي البلاستيك فين. بجد على فكرة انت اتفرجت على المواسم اللي فاتت؟ عمري ما شفت حياتي. خلينا بدك نحفظ حياتي حنان. في خلال ستار اكاديمي عمري ما شفت الفوضى دي. يعني جوا باوضه الموسيقى جوا الارض مدبقه، عم بدعس طرق طرق هيك عم اجري، الجاسة مكدوشة كدشتين على الطاولة مع تفاحة، شيء بيلعن النفس، وظرف شاي. يا اختي ظرف الشاي بس تعملوه احمليه وكبيه اختي واشربي فنجان وكبيه بالمجلى. انه ما عم بفهم هالقد بدها يعني الواحد يصير انه يستوعب الحكي. لا هم جمال خالص، ليك خفاف كده. بتعب، انا بتعب بس شوف هيك بتعب خلص ما بقاش فيي اقعد هون بقى. وكانوا سايبين الحوض مليان مية على الاخر، وانا اللي عملته برضه، عملته بايدي وفضيت اللي فيه. ما هو انا بقول لك طب معقول عن جد انت انا اللي عملت كده. سايبين المية لغاية ما تتملي على الاخر. اول شغله اليوم خلص نهائية، لا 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 اليوم خلص نهائية، خلص خلص خلينا ولو نأذي كل واحد بس بالميلة، ما بأثر انتوا قوموا احكي زيني قلب الحكي لا لا، خلي كل واحد يحس بينه وبين حاله. نعمل اليوم جلسه او بنحكي حدا من تحت شيء يطلع يبكي. انا لا خلص مش راضيين، مش مزبوطه، مش راضيين، شو مش راضيين؟ مش عم نعرف مين عم يحط الاكل على الطاولة. سأل العمادة قبل. انا مش عارفه دول في بيتهم، في بيتهم عاملين ازاي؟ كيف بيته قدر يعيش هيك؟ يعني انا مش عارفه دول بقى عايشين كده، يعني مع بيشربوا كوباية الشاي يرموها كده في الحوض بالبتاع دي. بيكون في امه امه وامه بتاخذ وبتنظف. لا لا مش معقول على فكرة، دول مش كده في بيوتهم بجد. هيك بتحسي حالك مش مزبوط، ما في شيء مزبوط، ما مش مزبوط.